السلام عليكم، this is your boy Big Reaction. رجع عليكم بالولاد ب réaction جديده، كالعادة والعوايد، جديد موجود، Big Reaction موجود والفوضى موجوده. وقلنا لكم الولاد بقدرة ربي ماناش غايبين عليكم، خاصة بوجودكم. Sinon الولاد جديد موجود واحنا موجودين. سنفارا هبط لنا track اسمه Mélodie. نشوفوا شنو هي الفوضى مع بعضنا، نشوفوا شنو هي اللغه، audio مش كليب الولاد. يلا بينا. سنفارا كيف ما قلنا عنا مدايدة وقاعدين كل مرة نذكروا بها المعلومة، خاطر قاعدين نلاحظوا فيها على عينينا اللي فما rythme متاع موزيكا عنا مدايدة مدايدة ما ريناش على سنفارا. Donc لهنا تفهم اللي فما تراكات، فما برشا فوضى ومستعدين للفوضى. تلقاونا ديما موجودين. ال vibe نتاع سنفارا بدينا نرجعوا نوالفوا بيه بشوية بشويه، خاطر تنجمش تنكر اللي vibe موزيكا سنفارا راهي وحدها على جنب صاحبي، وكي يغيب عليك باز باش تفقدوا، خاصة ال fan base نتاعو. هذا ما يمنعش الاولاد. نشوفوا شنو هي الفوضى، نشوفوا شنو هي اللغه. جاي مش نعملوا جو، جاي مش نتفردوا. Let's go، يلا بينا. سنفارا سمعنا. يلا. 7050 motherfucker في في ريفيل يا bro، shout out مزة بورقيبة وعبيد مزة بورقيبة واصحاب مزة بورقيبة وعجلة مزة بورقيبة. صاحبي listen. برشا تعب والغلطة لموني، قبل ما نحكي خوتي وهم يفهموني، نعيش الليل مع الملك يا لطيف، ابعدني مانيش عبالك برشا عياط في ال mélodie mélodie. ما انا قلنا نحب نموت كي كي ندي بلاد تحب الموت وشيخة للاسدي تحبوا خبري توا في سدي. That's a fact يا bro. البلاد هذيك شنيا تحب، مش العباد تحب، مش ال jeunes يحبوا، مش ولاد الحومة يحبوا، مش العباد الفاسدة ولا العباد المدمنة تحب. صاحبي البلاد هي اللي تحب العباد شيخة tout simplement، تحب عبادك اللي ما تقاومش، عبادك اللي مخاخة déjà رزار بالشيخة. Donc ما تحاولش باش تبدل من روحها ولا تطلب حتى بحقها. الشيخة توصلك لأكثر من هكاك bro، الشيخة توصلك ما عادش أصلا تخمم إني لازمني نعمل حاجة ما دامني شيخ اليوم جوي أحلى جو. Donc تراها من الأول نهار نهارين، بعديك تلقاها فجأة 5 سنين 10 سنين من حياتك ضاعوا. هذه البلاد تحبك bro. Mélodie mélodie. اسمع. ما انا قلنا نحب نموت كي كي ندي بلاد تحب الموت وشيخة للاسدي تحبوا خبري توا يجيكم في سيدي، قولوا لامي ما تبكيش فيا ولاك، عارف روحي باش نعيش معاك الساك، حياتي فيلم قدام عيني حكاية وقت، كيفاش رحت اسبوع الوسط للدنيا فوق ال contact، فوتكا بالشارك في البر ومخلي صغارك في. لازمك تبعثها تنيك الدنيا كي تجي تشوف bro، كان تحب ترتاح من همومها لازمك تعيش tout simplement. اللي عندي عندي واللي ما عنديش ما عنديش، واللي نحب نخلط له تو نخلط له، كان ما خلطلوش هيك الدنيا. وديما كل يقابل كل شيء وقتها ما عادش تصعب على الوسط للدنيا فوق ال contact، فوتكا بالشارك في البر ومخلي صغارك في الدار، صحاكي صارف ما عارف المعارف تكوي بالنار، ما نارك تفر في ثنية وانتي موبيعة باللار، والباقي يهزوا في الليا وقالك ولا كبار. نعيش كيف الغوريلا هبط طلع على الله، راجل عندي كلمة حبي كيف الفانيلا، ما نعرفش الوليمة كحلوش كيما مانديلا، فيري تبقى قبيلة فيري تبقى فافيلا. برشا تعب والخلطة الليموني، قبل ما نحكي خوتي وهم يفهموني. برشا تعب واول غلطه ليموني صاحبي، عرفت العباد اللي تبدا تستنى لك فيها bro، واول غلطه يبداو غالطين حياتهم الكل 10 غلطات معاك bro، وانت تغلط اول غلطه كلي الكل كلي تولي ضدك. هذوك ما العباد bro اللي تفهم اللي راهو tout simplement يستناو لك فيها عندهم دايده. Donc صاحبي ما تلومش روحك اذا غلطت، خاطر اذا غلطت راك تتصلح، خاطرك ما كلها بشر. Donc تغلط bro، تخليش العباد تحسك بالذنب على حاجة انت déjà حاسس عليها الذنب tout simplement. نعيش الليل مع الملك يا لطيف، ابعدني مانيش عبالك برشا عياط في ال mélodie mélodie. ما انا قلنا نحب نموت كي كي ندي. ما قالهاش مرة ومش اثنين ومش ثلاثة ومش أربعة ومش تو ومش عمناول ومش شو عمناول bro. سنفارا من قبل يحب يموت كي كينيدي، ربي يطول في عمره، اما من قبل هو مستعرف، هو يحب هكاكا tout simplement صاحبي، ما تنجمش تلومه، حقه bro، رايو هو يختار صاحبي. Sinon ولا vibe سنفارا اللي نعرفوه bro. بلاد تحب الموت وشيخة للستيل، تحبوا خبري توا. يجيكم في CD. ميلودي ميلودي ميلودي، ما قلنا نحب الموت كي كندي، بلاد تحب خامس مرة الله غالب الله غالب، تقبلها صاحبي. توا يجيكم في سيدي. دمي فيض مخ مريض، انت بي ما تعيش تغيظ، زدنا بكاز زدنا نواح، امي قالت لي وقتاش تريد، ما نسيتش لي غلطو فيا كيف الجمل نشد الغيط، همك بالعباد هذايا رجله وين عمال تبيض، كبر وحدي في الشارع والحسبه جات كيما حسب، باقي وحدي كي مفارع ما تعرف راسي شكتب، اللي يحسب وحده يفضل واش عندك فيا شكسب، بشهادة امي فضلها الحمد لله عارف ما خب، رحنا. اسمع صاحبي، بشهادة امه مفضلها bro، ما تنجمش تقنعه بحاجة اخرى، روح نايك انت ورايك tout simplement، اش عندك فيا شنو كسبت، خاطر وقت اللي انا وحدي قاعد مفارع انت ماكش تتفرج فيا يا bro، انت ماكش ترى فيا فاش قاعد نعمل باش انا وصلت لهنا وكسبت ما كسبت bro. وانا ديما نقولها صاحبي، العباد ما تتكلم عليك كنت ما تعرف روحك اللي راك في الطريق الصحيح وراك بديت تغير فيهم tout simplement، فما برشا عباد تغير من غير حتى سبب. الله غالب الحقد موجود في قلوب العباد، donc لازمك صاحبي كلي بالاخر bro، كلي ما تحاولش انك تخمم فيهم الحاجات ال négatives هذوك باش ما يجبدوكش. مادامني وصلت وين حبيت نوصل وعملت برشا فلوس، راني مازلت باش نعمل برشا فلوس، هذيك اهم حاجة. نعيش كيف الغوريلا من الاخر، عندي كلمة حبي كيف الفانيلا، ما نعرفش الوليمة كحلش. واسمع ليك ال beat bro وك ال détail اللي مانديلا اسمع فيري تبقى فافيلا، برشا تعب والخاطر ليموني، قبل ما نحكي خوتي وهم يفهموني، نعيش الليل مع المارك يا لطيف، ابعدني مانيش عبارك، برشا عيال في الميلودي ميلودي، ما انا قلنا نحب نموت كي كندي، بلاد تحب الموت والشيخ كي نزدي، تحبوا خبري توا نجيكم في سيدي. ميلودي ميلودي ميلودي، ما انا قلنا نحب الموت كي كندي، بلاد تحب الموت والشيخ كي نزدي، تحبوا خبري توا نجيكم في سيدي. ميلودي ميلودي. والله نسيت اللي track اسمه ميلودي، ما تو خممت فيها، juste خممت فيها لو كانوا ال track اسمه ميلودي، يا اخي طلع اسمه ال track ميلودي. بجا ربي شقولك bro، sinon الولاد هكا نكونوا كملنا سنفرة ميلودي. اسمع bro برجولية ميلودي bro، حاجة شبابة السنفرة، حاجة تفرحك كي تسمع سنفرة، كي كل مرة تزيد تتأكد اللي ماشي في السكة الصحيحة bro، قاعد تسمع في سنفرة اللي تعرفوا période كيما نقولوا ال prime نقولوا احنا نتاعو bro، donc لهنا تفهم كلي راهو ماشي في سكة صحيحه. فرد الوقت bro track ال vibe كاسح bro، شينا beat hard than motherfucker، وفرد الوقت كلي ما فماش برشا قلبات في ال flow، refrain كلي بسيط، كلام كالعادة lyrically سنفرا كلي ما يعقدلكش الامور، طول يعطيهالك بارزة bro وانت تفهم ولا ما تفهمش. صحايدي حاجة شبابه كيما هكا الولاد، ان شاء الله تكون عجبتكم réaction، قولوا لي est-ce que عجبتكم الموسيقى وعجبتكم réaction والا لا. هذا ما يمنعش سنفرا قاعد يقوم بواجبه في بلاصتو صاحبي، قاعد يهبط في موسيقى مش قاعد يغيب، وكان قد كلمته كما قال عنده بزايد موسيقى جاية ومازالت العباد ما شافتش، نتصور العباد مازالتش تشوف، ونتصور سنفرا مازال اللي باش يهردي اكثر واكثر وباش يخدم اكثر واكثر. حاجة كيف ما نقولوا في l'avantage نتاع ال fan base نتاع سنفرا و bien sûr نتاعنا احنا، خاطرنا بقدرة ربي كيما انتم ديما طالبين الولاد مانا مفلتين حتى réaction، والجديد ديما موجود، وكان ما فماش جديد راهو فما سيريات العادة والعوايد، هذا ما يمنعش بيجي réaction صاحبي ديما في وجهك. هكا نكونوا كملنا réaction ولاد، نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. تنساوش ارائكم كومنتاتكم دنيتكم اجواءكم ال subscribe تاعكم، خاصة مرحبا بكم على انستغرام بيكي مطر réaction 22 minuscule، او اللي في ال description يا bro. نقرا خفيفة تلقى روحك قادمة لا فاش تستنى، كان عندك سؤال كان عندك message كان عندك راي مرحبا بيك، وكان بقينا عليك باش نجاوبوك رانا باش نجاوبوك باي طريقه. هذا ما يمنعش عندكم تيك توك عندكم بقشيش كل شيء موجود، بيج réaction موجود والفوضى موجودة 7 على 7 الولاد. نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. ما ننساوش موضوع العادة، موضوع الاهم قضية فلسطينية، اخواتنا فلسطين نذكروا بالقضية وندعموها باللي نقدروا. تحيا فلسطين دائما وابدا. peace يا bro.